बिला ताखीर तिलावत कुरान मजीद के लिए अपने मेहमान ख़ुसूसी उस्तादुल कुर्रा हज़रत कारी मोहम्मद आमिर साहब, उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो कुरान पाक की तिलावत करें और हमारे दिलों को तिलावत कुरान से मुनव्वर करें। हाफ़िज़ कारी मोहम्मद आमिर साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ربنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله